فبقيت ادزلها ادزلها ادزلها، شو تعطتني block بالنهاية. اقول لك صدق، فشغله غريبة دا تصير وياي. شنو؟ شوف، مرات مو حاكيك انت لو جماعتنا بالرسائل، وراها اروح اصفح انستا لو فيس، قبل يطلع الاعلانات عن نفس هالشغله. شوف، هذا رايك ما افتهمت، رايك مثال حي. تدري هسه ما شنو زيني؟ تدري هسه ما شنو؟ مال عصير time، عصير time، هسه مال عصير time، مال عصير time، ها هاي شنو؟ قلت لك ما قلت لك اني؟ علي، بس انت اصلا متابعهم. ها؟ ما دام جبتهم بالطار، وصلنا من عندهم حارة لان هاي شو بسرعة؟ بس لا، شوف، مرات صدق يعني والله صار بيها شنو؟ شوف، هو صح اللي تقوله، انت من تعطي permission لل application اللي تستخدمه بشكل يومي انه يوصلون المايك مالتك، يعرفون هاي الكلمات ويطلعوا لك اعلانات على اساس. شنو ما يعني يسمعونه؟ اي تقريبا. يعني بصمات امي تدزها يسمعوها؟ سامعين صوت امي؟ شنو؟ هو مو بس يعني المايك، حتى الصور والرسائل والفيديوهات والملفات بجهازك عموما لهم حق يوصلوا، وانت بنفسك منطيهم الاذن. يعني صوري عرضي ب group العائلة كلها عندهم؟ زين، اقول لك هذا حسابي الثاني مال انستا هم عندهم؟ اي. خو ما يدزوا لابويا. ان شاء الله ما يدزوا، هم اصلا ما يعرفوا من ابوك وامك ولا يهتمون، يعني احنا لهم بس ارقام وفلوس. شوف، يعني هي الشغلة كلها نحن نعطي permission لل application اللي نستخدمه بالعادة انه يوصل للرسائل والمايك وكل شيء عندنا، وذني اصلا تكون عندهم وهم يستخدموها يبيعوها شركات ثانية. هاي الشركات كلها امريكية، ترجع تحتلنا وتاخذ بلد. يعني المخرج شنو هاي؟ باخذ لك. ويبيعون للشركات، وهاي الشركات المعلنة راح تطلع لك اعلانات على اساس انه شنو انت اكثر شيء كنت تحكي بيه او تسولف فيه. فمثلا اذا انت وصاحبك تسولفون انت تشتري جنطه، هنا راح يطلع لك اعلانات عن الجنط، وعم يسهل عملية البحث عليك، وبنفس الوقت يستهدف الشريحة المناسبة، وبذلك تزداد مبيعاته وارباحه. وهاي كل السالفة لا خطه امريكية ولا اسرائيلية ولا مصرية. يما يما، بس مسحي من كل شيء، كل صوره، كل صور خواتي، موبايلاتهم، كل شيء مسحي مسحي، ما راح فلشيه، ذبي بالزباله، دفنيه، ما ادري شو تسوي، مسحي كل شيء، لا تبقى. يعني هسه بس خارمزيات يطلع اعلانات، مو؟ خوارزميات، اي بالضبط. امريكا ما تسيطر علينا. ما راح تسيطر. الوضع تمام، ها؟ كله تمام. والله فشله من الانستا الصورة انداسها. ايش داز ولك؟ Nothing can stop me, I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me, I'm all the way up. Shorty, what you want, shorty, what you need. What you need? My niggas run the game, we ain't never leave. Never leave. Counting up this money, we ain't never sleep. Never sleep. You got V12, I got 12 V's. Got bottles, got weed, got molly. I'm all the way up. Shorty, what you want, I got what you need. Need. Shorty, what you want, I got what you need. Shorty, what you want, I got what you need. I'm all the way up. I'm all the